هاي يا بنات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا جدا. فيديو النهارده هيكون عن شنطه اول يوم مدرسه وشنطه الطوارئ. في فيديو النهارده هقول لكم ايه الحاجات اللي باخدها معايا في شنطه اول يوم مدرسه واللي بجد لازم تاخدوها. مش بس كده، كمان هقول لكم على شنطه الطوارئ والحاجات اللي لازم تاخدوها فيها، لان هي بجد هتنقذكم وهتساعدكم كتير قوي بجد. فعشان كده ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وتشاركوا الفيديو مع أصحابكم علشان يستفيدوا كلهم من الحاجات دي والنصايح دي كمان. وبس دلوقتي يلا نبدأ. بصوا يا جماعة، قبل ما نبدأ كده، هو الفيديو هيكون مقسم لجزئين. الجزء الأول هيكون عبارة عن شنطة الطوارئ، والجزء التاني هيكون عبارة عن شنطة أول يوم مدرسة. يلا نبدأ. ده بقى يا بنات الجزء الاول، وهو هيكون عباره عن شنطه الطوارئ. اول حاجه اقول لكم يا جماعه اختيار الشنطه. بصوا يا جماعه، انا جبت الشنطه دي بجد شكلها حلو جدا، وبجد هي كبيره. اختاروا شنطه ما تكونش يعني كبيره قوي ولا صغيره قوي، تكون متوسط الحجم. هي فيها زي سوسته كده من فوق. هي بجد شكلها تحفه جدا. هي المفروض ان هي شنطه ميك اب، او ممكن تحط فيها اكسسوارات او كده. هي اصلا بجد حلوه قوي، وهي تنفع جدا شنطه طوارئ، وسعرها حلو جدا. واصلا في منها اشكال كتير، فانتوا بجد هتلاقوها، وهتلاقوا منها اشكال كتير. اختاروا الشكل اللي انتوا عاوزينه. المهم ان انتوا تكونوا جايبين شنطة تكونوا عاملينها هي شنطة الطوارئ. يعني ما تحطوش معاها حاجات تانية، لان احنا بجد يعني في حاجات كتير قوي هنحطها، بس بجد هتستفادوا منها. هنشوف بقى دلوقتي يا جماعة هنحط ايه فيها. اول حاجه بقى يا بنات هتحتاجوها وهي اي هاند كريم عندكم جماعه، بجد يعني بالذات في الشتاء بجد لازم يبقى معانا هاند كريم نرطب بايدينا، لان يعني ايدينا دايما في الشتاء بتبقى ممكن تعرض لجفاف او كده. فانتوا اختاروا يكون حجم صغير معاكم في الشنطه عشان ما ياخدش مساحه كبيره، وتكون كده ريحته خفيفه وحلوه. لان يا جماعه بجد الترطيب مهم جدا بالذات في الشتاء. انا بحب النوع ده بتاع نيفيا سوفت وهو صغير زي ما انتوا شايفين. تاني حاجة وهي ليب بالم. يعني مش هنرطب ايدينا يا جماعة، نسيب شفايفنا. الشفايف كمان من الحاجات اللي بجد بتتعرض قوي للجفاف والشتا، وان احنا لازم نعيد يعني او نجدد ترطيبها مثلا كل 3 او 4 ساعات. فانتوا يعني هاتوها تكون شفافة او كده. دي بالكوكونات من لونا. هي يا جماعة بجد تحفة قوي، بجد ريحتها جميلة جميلة قوي، فانتوا هاتوها. تالت بقى حاجة يا بنات وهي التوك. لو انتي مش محجبة عشان ممكن تحتاجيها تلمي بيها شعرك او كده، ممكن تجيبوا اللي هي المشبك دي، او تجيبوا اللي هي الستان. ممكن يا جماعة تحتاجوها، ممكن تجيبوا بينس زي اللي انتوا عايزينه، بس بجد انتوا هتحتاجوها وبجد هتنفع قوي. يعني خلوا معاكم واحدة زيادة في شنطتكم علشان ممكن تحتاجوها. بس بقى يا بنات لو انتوا محجبين كده، هاتوا دبابيس معاكم. خلوا معاكم دبابيس زيادة، ابرة او مشبك على حسب انتوا بتحطوا انهي نوع. خلي معاكم لو دبابيس يعني ابره، خلوا معاكم ابيض او اسود، علشان لو دبابيسك مثلا اتكسروا او ضاع، او لو حد من صحابك يعني احتاج دبابيس تديله. لان انا بجد تعرضت قوي الموقف ده زمان، وعرفت قد ايه هي مهمه دلوقتي. بعد كده يا جماعه هتحتاجوا مناديل او مناديل مبلله. هاتوا علبه من المناديل اللي هي الصغيره، مناديل الجيب دي هتحتاجوها. ممكن تجيبوا كمان معاها مناديل مبلله، او لو ما تجيبوش علبه اصلا ممكن تجيبوا يعني كذا منديل عادي وتحطوه معاكم في الشنطه، عشان بجد بينفعوا قوي. عايزين تلبسوا حاجة مطربة ايديكم مش عارفة كده، فبجد هينفعكم جدا. بقى يا بنات اللي بعد كده وهي البادز. مهمة اوي يا بنات، يمكن دي كمان اهم حاجة في الحاجات دي كلهم. انتوا ممكن تحتاجوها، ممكن بجد حد من صحابكم بيحتاجوها، وبجد يعني احنا لازم تكونوا واخدينها معاكم عشان ما تعرضوش مثلا يعني لاي موقف. انتوا ساعات مش بتلاقوا مع صحابكم او كده، او ممكن كمان يعني صحابكم يعني هما بيتعرضوا للموقف ده، فبجد لازم تاخدوا معاكم. بعد كده برضو يا بنات من الحاجات التانية اللي بحب اوي احطها وهي مهمة فعلا، مبلغ اضافي من الفلوس، عشان لو فلوسكم مثلا ضاعت او وقعت اتسرقت ايا كان، يعني ان كيس ان هي حصل لها اي حاجه ومكانش معاكم فلوس، تلاقوا الفلوس زياده، عشان مثلا حتى يعني انتوا يعني ان انتوا تعرفوا تروحوا. فبجد حطوا معاكم مبلغ 20 جنيه 15، المهم ان انتوا بجد يكون معاكم اي مبلغ. الحاجه بقى اللي بعد كده وهي بنادول او اي مسكن، عشان مثلا لو تعبتوا وصدعتوا او كده يكون معاكم حاجه تاخدوها يعني تخفف الوجع او كده. ممكن يا جماعه ما تاخدوش الشريط كله، يعني مثلا تاخدوا بشريطين او 3، ما تاخدوش كله مثلا لو هو كبير، ممكن تقسموه. كمان يا جماعة من الحاجات المهمة قوي وان انتوا بيبقى معاكم لبان. اللبان يا جماعة مهم جدا جدا. هاتوا اللبان بالنعناع، بجد يا جماعة لو ما كنتوا مثلا واكلين حاجة او كده، اللبان بجد بينقذكم.
دلوقتي بقى يا بنات الجزء التاني وهو تحضير الشنطة. أول حاجة يا بنات هقول لكم عليها وهي الكراسات. بصوا يا جماعة، أنا بصراحة يعني دي ما جبتش كل الكراسات والحاجات، لأن جبت كده أول يعني يوم أو كده باخد مثلا 4 أو 3 كراسات معايا، بحيث إن لو دخل أي مدرس أكتب. وليه يعني أنا مش بجيب الكراسات كلها أو كده؟ عشان أول يوم أنا بعرف كل مدرس عايز كام كراسة، ورقهم ايه، عدد كده يعني. ف باخد بس يعني دول معايا كده اول يوم، وبعد كده يعني بجيب بقيه الكورسات والحاجات. بعد كده يا جماعه بقى انا هنا كنت بوريكم الالوان. انتوا يا جماعه هتستغربوا، لان برضو في اختي مصوره مع بنفس الالوان دي، تقولوا يا البس الوان واحده ولا ايه؟ لا، احنا جايبين هو نفس النوع، عشان هو يعني احنا عندنا اصلا الوان كتير في البيت، بس احنا جايبينها دي عشان المدرسه وكده، فاحنا يعني جايبين كلنا نفس النوع. ومعايا هنا كمان الكالكيوليتر، ومعايا الالات الهندسيه، يعني ان كيس ان احنا هناخد مثلا جيومتري هنحتاج. فعشان انا كبت عشان يعني انا كده جبت الادوات الهندسيه برضو. وزي ما قلت لكم الكالكيوليتر. هوريكم دلوقتي بقى المعلمه يا جماعه والمحتوياتها. بصوا يا جماعه المعلمه انا جبت برضو، هتلاقوها هي نفس شنطه الطوارئ اللي احنا كنا مصورين بيها. انا جبت منهم 2. واحده ان هعملها دي يعني از ان هي مقلمه، بس برضو انا عندي مقلمه تانية اللي هي بتاعت السنه اللي فاتت معايا تمام وزي الفل وما فيهاش حاجه، فهبدل ما بينهم، بس دي هاخدها معايا اول يوم. فهنا اخدت هنا قلم رصاص وقلم جاف اسود واحمر، ولسه الازرق اللي هو يعني الازرق يا جماعه احنا لسه بنجيبه قبل المدرسه على طول، بنجيب منه علبه، فساعتها هبقى اخده الالوان واستيكه وبرايه. برضو احنا نفس نوع الاستيكه والبرايه احنا جايبينهم، يعني عاملين احنا جايبين حاجات شبه بعض شويه صراحه. فهو نفس نوع الاستيكه والبرايه والاقلام زي ما وريتكم، وقلت لكم الازرق لسه هجيبه. وهنا الالوان. ودي اللي هي المقلمه بجد يا جماعه، شكلها تحفه جدا وشكلها كيوت قوي. بس انتوا ممكن بقى تحطوا مثلا يعني لو عايزين مثلا الوان تانية، هايلايترز، اقلام جاف ملونه، زي ما انتوا عايزين. ممكن تحطوا ستيكي نوتس، ممكن تحطوا نوتة معاكم لو تكتبوا اي ملاحظات او كده. بس انا يعني مش بحب معايا اخد نوتة او كده، لاني بحسها مش ملهاش لازمه صراحه. وكمان انا باخد هنا برضو كتاب الاذكار. ده برضو اختي عندها واحد وانا عندي واحد، هو لانه هو بجد حلو جدا. انتوا ممكن تقراهم من الموبايل الصبح، بس عشان انا ساعات يعني مش بلحق اقراهم في البيت او كده، فانا ممكن يعني اقراهم في الطريق، فباخد معايا الكتاب ده معايا برضو. دلوقتي يا جماعه دي الزمزميه اللي انا جبتها، لونها بجد تحفه جدا. هي الكاميرا مش عارفه عامله لونها كده ليه، بس لونها حلو قوي. وجماعه دي كبيره، دي 750 مللي، هي حلوه. وطبعا يا جماعه انتوا اول يوم خدوا مثلا الميه بتاعتكم، خدوا مثلا اي حاجه، اي سناك تاكلوه، او لو هتعملوا سندوتشات او كده فخدوها برضو معاكم، عشان يبقى معاكم الاكل والميه بتاعتكم. كده يا بنات ده كان فيديو النهارده، اتمنى هو يكون عجبكم واستفدتوا بيه. ولو عجبكم ما تنسوش تشاركوه مع اصحابكم علشان يستفيدوا كلهم بكل الحاجات دي. ولو عايزين فيديوهات من دي كتير اكتبوا لي في الكومنتس، ولو عندكم فكره اي فيديو عايزيني اعملها برضو اكتبوها لي في الكومنتس. وبس كده، اشوفكم في فيديو جديد. باي.